السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ طبعا كتير منكم بيشتكوا من موضوع بطء المذاكرة وان هو بيقعد وقت كتير جدا على المذاكرة او مثلا يمسك في الصفحة ساعة ولا حاجة وفي الاخر مفيش التحصيل الكافي اللي هو يرضى عنه ولا حاجة بتخلص معاه ودايما حاسس ان هو مقصر. طبعا ده بيكون بسبب حاجات كتير جدا هقولها لكم دلوقتي. اول سبب ممكن ان هو يكون بعيد عن ربنا، مش منتظم في صلاته، ما بيقرأش قرآن بانتظام، ما بيصليش، ما بيذكرش ربنا في كلامه كتير. كل الحاجات دي بتبقى سبب رئيسي ان انت تركيزك يقل. حفظ القرآن وقراءة القرآن ده بيخليك ان انت تحفظ اسرع، بيبقى فيه بركة في الوقت، بيبقى فيه بركة في يومك وبركة في مذاكرتك وحياتك عموما. فكون دايما حريص ان انت تقرب من ربنا اكتر، حتى لو انت بتصلي وبتقرا قرآن وبتحفظ قرآن وبتصوم وبتعمل كل الحاجات دي، حاول برضو تبقى احسن. زود عبادات جديدة، اعمل حاجات افضل. كل الحاجات دي هتفرق معاك جدا، مش بس في السنة دي، لا بالعكس كل سنين حياتك هتلاقي ان عندك بركة في الوقت، بركة في اليوم، بركة في حياتك عموما. كل الحاجات دي مهمة جدا جدا، ومش ما تاخدهاش ان هي مجرد كلام او نصيحة وخلاص، لا اعمل فعلا بكده وهتحس في الفرق صدقني. تاني حاجة او تاني سبب هي ان انت تكون من الناس اللي عايزة دايما تبقى perfectionist، يعني ما عندهاش غلطات في حاجة، دايما تبقى افضل في كله. فده بيخليها ان هي تقعد على الصفحة او تقعد على الدرس وقت طويل جدا، بحيث انها مش عايزة تسيب فيه اي حاجة، مش عايزة تحس ان في حاجة مش فاهماها. وهي ما بتجيش كده، مش بطول الوقت او مش بان انت تفضل قاعد على الكتاب بتذاكر الدرس عشان يبقى كويس وعشان ما تغلطش فيه وكل الكلام ده. لا، هقول لكم الحلول دلوقتي. تالت حاجة وهي ان انت يكون في مصدر تشتيت او مصدر عدم تركيز، ده اللي بيشتت انتباهك، بيشتت فكرك، بيخليك ان انت قاعد على الصفحة مشغول في حاجة تانية، بتفكر في حاجة تانية، فده مش مخليك عارف تركز كويس في المذاكرة. كل الحاجات دي هنتكلم عنها ان شاء الله وهقول لكم حلول ليها وهنعالج مع بعض المشكلة دي، ما تقلقوش. بس تابع معايا الفيديو للاخر واهتم بكل نصيحة بقولها لك واعمل بيها. وقبل ما نبدأ الفيديو متنساش ان انت تضغط لايك وسبسكرايب وتفعل نوتيفيكيشن وتعمل جوين لجروب التليجرام. واكد عليك تاني ان انت تكون منتظم وملتزم بالمعسكر بتاعنا بتاع الانجليش او قطع الانجليش بشكل خصوصي، علشان الكلمات وعلشان ادربكم على الكومبريهنشن اللي بتبقى محتاجة تفكير ومحتاجة تدريب كتير. ان شاء الله المعسكر ده هيبقى شهر كامل، هفضل فيه معاكم لحد ما تبقوا بروفيشنال كده في حل القطع. مش هطول عليكم، يلا بينا نبدأ الفيديو. please keep watching. اول حاجة واول نصيحة نعالج بيها مشكلة البطء في المذاكرة وهي ان انت تختار الوقت المناسب ليك ولمذاكرتك انت. بيقولوا ان افضل وقت للمذاكرة هو من بعد الفجر، وفعلا حصلت دراسات وحاجات كتير جدا اثبتت الموضوع ده، وهو ان افضل وقت للمذاكرة والتركيز هو من بعد الفجر. بس انا من الناس اللي ما كنتش متعودة على كده خالص، وما كنتش بعرف ان انا افضل صاحيه من بعد الفجر مثلا لحد ما اخلص مذاكرتي. فكان بالنسبه لي ان افضل وقت للمذاكره هو من الساعه 10 الصبح مثلا، وافضل سهرانه اذاكر لحد ما يجي ميعاد الفجر عادي جدا. وما تستغربوش كم الساعات والوقت الطويل ده، هيجي عليك وقت هتبقى بتذاكر مثلا 16 ساعه في اليوم عادي جدا، وبتحصل وهتلاقيها في ثالثه ثانوي عادي جدا برضو، في الكليه بعد كده. يعني جو ان انت تذاكر 3 ساعات ساعتين في اليوم ده خلاص خلص. المهم اللي انا عاوزه اقوله لك هنا ان انت تختار الوقت المناسب ليك انت، اللي انت عارف ان انت فيه بتبقى مركز كويس قوي، عارف ان انت تحصل كويس قوي، مش ان حد يقولك الوقت ده افضل وقت فانت تمشي على كلامه، فاهمني؟ فحاول ان انت تشوف الوقت المناسب ليك انت. تاني نصيحة ودي مرتبطة شوية بالبوينت اللي قبل كده، وهي النوم كويس. حاول ان انت ما يقلش نومك عن 7 ساعات ولا يزيد عن 7 ساعات. طبعا كلنا متفقين ان اقل من 7 ساعات ده فيه ضرر ليك وضرر لتركيزك وضرر لصحتك عموما. طيب ليه انا مزودش عن 7 ساعات؟ لان كل حاجة انت بتزيد عن حدها بيزيد سلبياتها معاها. من سلبيات ان انت تزود نومك مثلا هي الكسل، ان انت تبقى صاحي من النوم كسلان، مش عارف ان انت تركز كويس، مش عارف تقعد على المكتب اصلا ساعة على بعضها. دي كلها اضرار ودي كلها حاجات هتحس بيها، ان انت مثلا تحس بالارق على الرغم ان انت نمت كويس، وتحس كمان بالتعب، وكل الحاجات دي هتخليك ان انت هتضيع اليوم كله منك. فده كمان في تضييع للوقت، ده غير ان زيادة عدد الساعات لو سبت الموضوع مفتوح ممكن تنام لك 10-12 ساعة عادي جدا، وده انت طبعا هتضيع نص اليوم كده، فهتذاكر امتى وهتحصل امتى؟ تالت نصيحة ونصيحة مهمة جدا هي تجديد نشاطك. جدد نشاطك بعد كل فترة بتقعدها على المذاكرة. يعني انا مثلا قاعدة على المذاكرة بقالي 3 ساعات،
لا، بعد 3 ساعات اقوم اكل حاجه، اشرب حاجه، اتمشى حتى في البيت، ما فيش اي مشكله. واعتراف مني بقى ان انا ما كنتش بعمل كده خالص، ما كنتش بسمع الكلام في البوينت دي خالص. كنت مثلا ممكن اقعد 5 ساعات متواصله على المذاكره، 6 ساعات ما اقومش خالص، ويعني ان انا اخلص الماده دي ادخل على الماده اللي بعدها، ما فيش اي فواصل، ما فيش اي حاجه. وطبعا علشان انا كنت بعمل كده اتضريت جدا من الموضوع ده، وعلشان كده انا بنصحكم بيه. الموضوع ده غلط جدا، ما تعملوهوش. حاول ان انت تاخد بريك كل فتره، مفيش اي مشكله، حتى لو هتاخد بريك كل ساعه 5 دقايق عادي جدا والله. بالعكس ده هيفيدك كمان، وهيجدد نشاطك وهيجدد تركيزك، وهتحس ان انت مرتاح اكتر في المذاكره، بتأدي كويس، كل الكلام ده. انما لو عملت زي ما انا كنت بعمل هتتضرر جدا خلال اليوم، وهتحس في الاخر بتعب، وان انت مهما ذاكرت مش قادر ان انت تركز، مش قادر ان انت تحصل حاجه. فحاولوا تبعدوا خالص عن البوينت دي، وتعملوا زي ما انا بقول لكم، ان انت تاخد بريك كل فتره تقعد على المذاكره. رابع نصيحه وهي ان انت لما تاخد اي درس تحاول تفهمه كويس قوي، ما سيبش فيه كلمه الا وانت فاهمها. والموضوع ده انا اكدت عليه كتير جدا في كل فيديوهاتي اللي فاتت، هي ان انت تذاكر الدرس باتقان. حاول ان انت ما تسيبش كلمه انت مش فاهمها، ما تسيبش معلومه انت مش عارفها، لان الموضوع ده هيفيدك جدا وانت بتذاكر، ان انت مش هتبقى محتار مثلا في الدرس مش عارف تحفظ ازاي. فده هيحللك كتير مشكلة البطء في المذاكرة، وهيعوض جدا الموضوع ده غير ان هو هيساعدك كمان ان المعلومات تثبت اكتر في دماغك، وده هيساعدك كمان في اوقات المراجعة، خاصة المراجعة اللي هتبقى في الاخر، مراجعة نهاية السنة او حتى في المراجعات الشهرية. كل ده بيساعد جدا في الموضوع ده. خامس نصيحة، ونصيحة مهمة جدا جدا جدا، ابعد عن المشتتات بكل انواعها بقى، واولهم واهمهم هو التليفون والسوشيال ميديا عموما. ابعد عن التليفون والسوشيال ميديا بشكل نهائي، والموضوع ده ان شاء الله هعمل بيه فيديو مخصوص جدا عنه قريب ان شاء الله. بس لحد ما اقول لكم الحلول او ازاي تبعد عن الموبايل وكل الكلام ده، حاول بقدر الامكان ان انت موبايلك ما يبقاش معاك خلال السنة، ما يبقاش معاك اصلا. اديه لاي حد، اديه لولي امرك، اديه لاخواتك، اي حد، المهم ما تبقاش معاك في اوضه واحده كده وانت بتذاكر. ابعد باي شكل عن اي حاجه تشتتك، اي حاجه تبوظ تفكيرك، اي حاجه تقلل تركيزك. كل الكلام ده انت بحاجة لكل ساعة وكل ثانية وكل دقيقة بتعدي عليك انك تستفاد منهم في مذاكرتك، وتستفاد بكل وقت وكل دقيقة عندك، لان لو ضيعت وقت او ضيعت ثانية واحدة هتندم عليها في الاخر. فليه تندم من اول السنة كده؟ وانا بقولك ابعد عن اي حاجة تشتتك وتكون مصدر ضياع لوقتك. سادس نصيحة، ودي نصيحة كنز، هي ان انت تقرأ بعينك، تتكلم بصوتك، تذاكر وتلخص بإيدك. يعني ايه او ايه الجملة دي؟ الجملة دي هي طريقة المذاكرة وترتيب مذاكرتك. اول حاجة ان انت تكون بتحفظ وبتذاكر بعينك. يعني ايه؟ يعني ان انت بتشوف الصور، بتشوف المايند ماب، بتشوف التخطيط، بتشوف كل حاجة في الكتاب. فالحاجات دي بتثبت كده في ذاكرتك بالشكل بتاعها، وده هيساعدك اثناء استرجاعك للمعلومات في الامتحان. تاني حاجة سماعك لصوتك هيركز المعلومات اكتر في دماغك وهيثبتها اكتر. تالت حاجة بقى هي ان انت تكتب وتلخص بايدك. ومش معنى ان انا بقولك لخص ان انت تكتب لي الكتاب كله، لا مفيش الكلام ده. انت تلخص البوينت المهمة بس، هتلخص بان انت تعمل مايند ماب كده لكل درس، تطلع منه الاوبجكتيفز بتاعته، كل الكلام ده. وان شاء الله هعمل لكم فيديو عن الموضوع ده بالظبط وتعمل ايه، وهيكون لايف كده ان انا بقول لكم وبوريكم ايه اللي انا بعمله في دراستي. فكل الخطوات دي مهمة جدا ان انت تعملها، هتفيدك جدا وانت بتحفظ، وده هيثبت لك المعلومات بشكل اكبر. سابع نصيحة وهي ان انت تراجع الدرس بعد ما تذاكره كويس. يعني ايه؟ يعني انت ذاكرت الدرس، فهمته، حفظته، كل حاجة، تيجي بقى بعد ما تذاكر كل ده ترجع تاخد بنظرة كده وتقرا الدرس من اوله لاخره تاني على بعضه، تحدد البوينت، تقراها كويس قوي. كل ده هيساعدك في تثبيت المعلومات اكتر، وان انت تكون اسرع في المذاكره. غير طبعا المراجعه اللي هي بتكون مثلا في نص الاسبوع وقبل بدايه الحصه اللي بعدها، وهي ان انت بتراجع بحل الاسئله. والموضوع ده طبعا انا قلت لكم اهميته قد ايه في فيديو النصايح بتاعه ثانويه عامه. هحط لكم لينك الفيديو في الديسكريبشن، وكمان هطلعه في الاي هنا، فروحوا شوفوه لانكم هتستفادوا جدا من ال10 نصايح دول. المهم نيجي لتامن نصيحة، وهي ان انت بلاش موضوع تسريع الفيديوهات ده. طبعا كلكم بتعملوه وانا معاكم، ان في فيديوهات بتبقى محتاجة ان انت تسرعها، بس خلال السنة وان انت لسه في الاول بلاش اي فيديوهات تسرعها، لان ده بيخليك تتسربع كده في المذاكرة، تتسربع في الفهم. كل الحاجات دي هتخليك تنسى بسهولة جدا، مش هتخلي صوت المدرس ومعلوماته تثبت في دماغك.
انت كده بمجرد ما تسمع الحصة تيجي ان انت تطبق عليها او تيجي حتى تراجع مذاكرتها تحس ان انت نسيتها ونسيت المدرس كان بيقول ايه. فبلاش تقع في الموضوع ده، وبلاش تسريع الفيديو على 2 و4 زي ما بشوف. حاول ان انت تتأنى كده في سماع الحصة وان انت تستفاد من كل كلمة بتتقال. 9 نصيحة، جملة كتير بنسمعها وهي ان انت تفكر قبل ما تتكلم. انا بقى عايزاك تطبق الجملة دي على المذاكرة، انك تفكر قبل ما تحل، تفكر قبل ما تاخد قرار مذاكرتك، تفكر قبل ما تنظم وقتك. كل الكلام ده مهم جدا ان انت تعمل بيه، لان اغلبكم دلوقتي بيبعتولي عندنا مشكلة في السرعة في الحل والسرعة في المذاكرة، وده بيخلينا ان احنا مش عارفين نحل صح، مش عارفين نذاكر صح. فانا عايزة اقول لكم يا جماعة تأنوا شوية في المذاكرة، تأنوا في التفكير، تأنوا في الحل. بلاش ان انتوا تتسرعوا في الحل عشان مجرد واجب بقضيه وبخلصه وخلاص، لا، حاول تستفاد من كل خطوة بتعملها في ثانوية عامة بالذات، لان كل غلطة انت هتغلطها يعني بفورة كده في الامتحان، انت لو مركزتش في سؤال انت ضيعت منك درجة درجتين، مقالي مثلا يضيع منك 3-4 درجات. فعلى ايه؟ حاولوا تتأنوا كده شوية، تركزوا في اللي انت بتحله. اسأل نفسك سؤال، انا بحل السؤال ده ليه؟ ازاي حليت الاجابة دي؟ ليه حليتها كده؟ ازاي احل السؤال صح؟ كل الكلام ده حاول انت تتعلمه خلال السنة علشان ما تضيعش نفسك في امتحان اخر السنة. مش بكلمكم والله ان انا بخوفكم من الامتحانات وبخوفكم من الحل وبخوفكم من كل الحاجات دي، بس انا بأهمي مصلحتكم وعايزاكم ان انتم ما تغلطوش الغلطات اللي كتير منكم بيغلطها. 10 نصيحة وهي اخر نصيحة وقلتها لكم كتير في الفيديوهات اللي فاتت، هي توحيد مصدر مذاكرتك. بلاش ان انت تذاكر من اكتر من مصدر، لا، هو كتاب واحد في كل مادة وذاكر فيه، اكتب البوينتس المهمة فيه، اكتب ملاحظاتك وكل حاجة المدرس بيقولها لك، والكتاب ده هيكون مرجع ليك اثناء مراجعتك. فحاول ان انت ما تتعددش كتير في مصادر مذاكرتك علشان ده مش هيكون في صالحك خالص وانت بتراجع، ولا وانت مثلا بتشوف الحاجات المهمة سواء دلوقتي او في اخر السنة. وبس كده، ده كان فيديو النهاردة. اتمنى ان شاء الله ان هو يكون فاتكم، وحاولوا تسمعوا النصايح زي ما بقول لكم كل مرة. لو عندكم اي مشكلة ما تنسوش تبعتوها لي على جروب التليجرام. ما تنسوش برضو المعسكر بتاع قطع الانجليش ان انتوا تشتركوا فيه وتبعتوا لي حلكم كل يوم. ربنا يوفقكم جميعا يا رب، وثانك يو فور واتشنج.